واش كتعرف الفرق الحقيقي بين الناس اللي كيبنيو الثروة والناس اللي كيعيشوا غير باش يخلصوا الفواتير؟ هذا الكتاب غادي يبدل لك فكرتك على الفلوس للابد. Rich Dad Poor Dad ديال روبرت كيوساكي كيهضر على قصة حقيقية ديال جوج اباء: الاب الفقير اللي كيمثل طريقه التفكير التقليديه، والاب الغني اللي كيعطيك عقلية بناء الثروه. الاب الفقير اش كيقول؟ خدم مزيان باش تلقى وظيفة مستقره وتضمن راتب شهري. ولكن الاب الغني شنو كيقول؟ الخدمة كتضمن لك الامان المؤقت، لكن الاستثمار هو اللي كيبني الحرية الماليه. الكتاب كيعلمك شنو هي الاصول بحال العقارات، الاستثمار والمشاريع، وشنو هي الالتزامات بحال العقود والفواتير، وكيفاش تفرق بيناتهم باش دير استثمار لوقتك وفلوسك في الحوايج اللي غادي يطوروا الثروة ديالك. وكاين فكرة ذهبية في الكتاب: ما تخدمش غير باش تجمع الفلوس، وانما تتعلم مهارات جديده، بحال تعلم ادارة المشاريع والاستثمار، وحتى كيفاش تخلي الفلوس تخدم عليك وماشي العكس. بالاضافه، كيوساكي كيشجع على تغيير عقلية الخوف من الفشل، حيت كيقول الفشل هو جزء من النجاح، واللي كيتعلم من اخطائه كيولي اقوى. حاولوا تقراو الكتاب وما تنساوش ديروا save la vidéo ومتابعة باش يطلع لكم المحتوى.